وعليكم السلام، كيف الحال والأحوال؟ الحمد لله الإخوان واني بكم. وعليكم السلام. سلام سلوى مدريدي واني بكم، مرحبا وسهلا. عندي ال chargeur، هاي انا نحيته. مرحبا وسهلا. ازول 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 ولا نزول. وعليكم السلام، كيف الحال؟ ايوا كبسة كبسة كبيسو. وعليكم السلام. لا لا، نحيته، نحيت ال chargeur يا الإخوان، نحيته. وعليكم السلام. ما أدريك الصوت واضح ولا ما هو واضح؟ هل الصوت واضح؟ وعليكم السلام. يا مليح، الحمد لله. مرحبا وسهلا الإخوان جميعا. حي شوفوا حد. إن شاء الله يتنحى. كبسوا كبسوا، لأن الكلاب راهم معدلين حملة، حاسبين رواحهم راهم يغيظوني والله. من الصباح وما فاتحين ال live، تمنى متحول، لا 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 لا، تمنى أمرأة، لا لا لا، تمنى مزوجة إسباني، لا لا، تمنى عايشة في أمريكا، لا لا تمنى. على ولاد عمي المسترزقين، والله يا بياتكم لا نفضحكم، اللي طارين الأهالي في المخيمات يعانوا، وانتم قاعدين في التيك توك قاعدين عايشين الحياة السعيدة. وني وني مرحبا وسهلا، شحالك؟ مشكور يونس، وني بيك. ديري لنا جو والله. جات الناس، خلاص خلاص جات الناس. ايه خير تمنى، شحالك؟ الحمد لله، وانت شحالك؟ وني وين غيبتك يا محمد؟ تمنى زرقنا من الظروف. كنت غايب شوي، انا كنت غايب شوي. انا ساحة تيك توك هذه. الاخوان ساعدوا ولد الصحراء، حق الله ساعدوه. شحالك يا محمد؟ ما شاء الله الاحوال جيدة الحمد لله. ما انت ياك لاباس؟ والله الحمد لله. خيرت بيك والله. وني بيك وني بيك. الله يحفظك ان شاء الله، يرعاك من هؤلاء المرتزق، الله يحفظك منهم ان شاء الله. امين يا رب. ايوا راه قاعدين فاتحين عليا live يطيحوا لي لانني نفضح بياتهم. صحيح صحيح. والله الجزائريين، وعلى بالك ولاد عمنا الصحراويين المسترزقين اللي عايشين في اوروبا. هذه تما قبض اللي قبض تيدق فايمو. والله هذا اللي نعدل يا ولد الصحراء، والله ماني سامعه بهم. قاعدين في اوروبا من اسبانيا وقاعدين فاتحين ال live. على ما تروحوا شور المخيم وتقعدوا فيه، وتقعدوا في الحمان، وتقعدوا مع الناس الشبان والشباب مساكين اللي ما لاقيين شيء في المخيم، روحوا قعدوا معاهم. هيا روحوا تضامنوا مع الشعب الصحراوي في تندوف. ولا قاعدين تناضلوا من اسبانيا. لعنة الله عليكم الى يوم الدين. حي حي كبسوا اخبارك الاخوان. منى؟ لا الخير الحمد لله، وانت شحالك؟ والله بخير. من بعد اكلمك ان شاء الله. ان شاء مشيت لك الله. شي غير. ايه ان شاء الله. على بالي بالحالة اللي شفت تاع الطفل المسكين، على بالي بها من زمان. وما هي هما الأولى ثلاثة. وما هي الأولى ولا الثانية ولا الثالثة، فهمت؟ ايوا. اتمنى عليكم السلام. شريك راني غادي نكلمك ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. يلا الله يحفظك. روح روح ربي يعينك. لا حول. لا حول ولا قوة إلا بالله. وعليكم السلام. والله يا بياتكم لو كان يطلعوا أصحاب المخيمات وما خايفين على رواحهم ويتكلموا يفضحوا بياتكم واحد واحد، قيادة وشعبا وحكومة وخرطية، لكن للأسف ما ينجموا يتكلموا. على هذا أنا ما نقد نغامر لهم بحياتهم من داخل المخيم. سمعتوا يا الكلاب؟ لو كان يتكلموا يقولوا حقائق، لكن للأسف نعرف مصيرهم وين، يا إما القتل يا إما السجن. على بالي. كبسوا يا الإخوان، مرحبا وسهلا. والفاهم يفهم. مرحبا الإخوان جميعا. والله يا محمد، والله لو كان ما خايفين من السجون ومن الاعتقالات ومن القتل يطلعوا يقولوا ياسر من الأمور والفضايح داخل المخيمات. كبسوا الإخوان، هادلو ال partage، مشكورين. وعليكم السلام حرة، مرحبا وسهلا. partage، هيا كبسوا بارطاجوا. حي حي. وعليكم السلام، مرحبا وسهلا الإخوان، كيف الحال والأحوال؟ يا ربي مشكورين على البارطاج الإخوان. والكلاب قاعدين في اللايف تمنى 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 تمنى. يا روحوا حلوا المشاكل بلادكم في الجزائر يا ولاد بوتقبة. الماء ما كاش، السيتيرنات ما مليانة ياسر من فضايحكم، نشوفوها مباشرة. متبعين تمنى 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 تدخل بيتكم المستشفى الأمراض العقلية. وعليكم السلام، مرحبا وسهلا. حي حي على عمي تبون، عمي تبون والانتخابات الله يبارك. شوفوا هذا منو. هذا طلع ولا طلع للسطح؟ وين رحتي؟ صاي قطيتي. طلع على السطح على بالي انه لا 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 لا، قد قد لا لا قد قد. ايه نعرفه هذا محمد موريتاني وخيرت به. صديق قديم جدا والله. الله يحفظك ان شاء الله منهم ويرعاك. امين. الله يحفظك منهم ويرعاك. هؤلاء شينين، هم شينين. إيه على بالك تربية الجزائر. خيرت بيك، خيرت بيك انت حتى وخيرت. تربية الجزائر عادوا كيفهم كيف الجزائريين يطيحوا. الله يحفظك ويرعاك. إخوان كبسوا مشكورين، حق الله كبسوا. ايوا على بالي راه تيندوف كلها فيها الصحراويين راح يصوتوا على عمي تبون. ايوا. حي حي، انا والله نتمنى عمي تبون ينجح. السلام عليكم. عمي تبون ما شاء الله عليه. وعليكم السلام. قدامه قدام الربح ما شاء الله. تفضل يونس، تفضل. انا معاك الاخت جمانة. انا عندي غير واحد السؤال. الولاد بوتقبة، الا كان ولد بوتقبة يجاوبنا عليه. وهو ديك الكلمة اللي قال البارح هذاك المهرج، الحمد لله الذي نجانا واغرق فرعون. قالها؟ شكون اللي قالها هذه؟ رئيسهم تبون. بغيت نعرف انا غير فين سمعها، اش من ايه سمعها. قال لهم الحمد لله الذي نجانا واغرق فرعون. ربما يكون قارط في القرآن، لكن القرآن ما يقرأ فيه. حد ما حفظ كتاب الله ما خاصه يقرأ. حنا بحثنا القرآن الكريم 60 حزب وما لقيناش هذه الآية كاينة كاع، ولا حتى شي آية في القرآن كامل. ربما يعود غلط. لا حول ولا قوة. كاين بعض الناس تغلط. هو يتكلم بدون علم، راه حاسب روحه بزاف على الغلط. لا. هذا مهرج، هذا لا ينبغي الغلط فيه. وهو يستهزأ بالقرآن، يستهزأ. الإنسان القرآن إذا ما عارفه ما يتكلم به. لا حول ولا قوة. صحيح، هو خاصه يتكلم غير في المسائل اللي يعرفها. القرآن ما هو عالم ولا هو حافظ كتاب الله. نعطيك حاجة أخرى، نزيدك حاجة أخرى. قال لك سيدي ولا دولة في العالم، هي دولة صغيرة ولا دولة كبيرة، قادرة أنها تربط ما بين السدود، إلا هو اللي غيدير هكاك في الولاية الجاية. أقول لي ربطها السلوقية إلا تعرف لها. واش تربط؟ انت راه مربوط من عند ربي، دولتك كلها دمار في دمار. قال لك انه لا يرسل الجيش الجزائري لتحرير فلسطين. ايه على بالي. اش عندهم الشريحة؟ يروحوا يغنيوا، يرقصوا، يروحوا يرقصوا الواي واي. يقول لك الا بغاو يحاربوا راه البحر الابيض المتوسط قدو قد الخلا، يدخلوا من البحر الابيض، يدخلوا من عند ايران، يدخلوا من عند سوريا. علاش بالضبط هو عزل مصر؟ علاش؟ شوفوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. هو سمعي الصوت نولي لما تشوف كلامه تعرف عنه قاعد يقول ما هو واضح. صحيح. الحمد لله الذي نجانا واغرق فرعون. ما شاء الله ما شاء الله. يا هادي انتم سمعتوها دابا منه هو. ولكن هو من قوم موسى. يا الاخ الكريم، هو ليس من قوم موسى حتى ينجيه الله. هو هو الله عز وجل الذي نجاهم من ذلك الفيضان من البحر، هم قوم موسى ليس هو. هي صحيح قوم موسى. اي لكن هو يدوي على حاجة كاع ما هو عارف، يدوي على حاجة كاع ما يعرف كاع. والله هذا بهدل بالعرب انا نقول لك. عاود سمعوها. الحمد لله الذي نجانا واغرق فرعون. ما شاء الله. والحمرة والبعره كيصفقوا. ايوا الحمرة والبعره هما راه قارين من نفس المسجد، وثاني راه كيفو راه قارين في لوحة وحده كاملين، لوحة وحده دارت عليهم كاملين. لا حول ولا قوة الا بالله. انا لتحتهم، انا الله يعاونك. مشكور الله يوني بيك. هذا هو المشكل تاع مشكور. خليني غير نتصنت لك انا معاهم صافي. بارك الله فيك. السؤال المطروح حاليا، على احنا البوليزاريو راح نصوتوا على تبون في الانتخابات، نتوما معترفين بينا كدولة ومعدلين سفارتنا في الجزائر، معناتها احنا دولة. ايا علاه تدخلونا في الحملة الانتخابية؟ حتى انا نهبط عنك، راني سمعت تحت. OK انا هبط عنك الله يحفظك. مشكور. انا هذا سؤالي للحمر والبعرة تاعنا اللي يقولك الصحراء الغربية، الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية الخرطية. الجزائر تقول بأنها تعترف بنا كدولة ومعدلة قنصلية وسفارة في الجزائر. هيا السؤال المطروح، على الصحراويين في تندوف يصوتوا في هذه الحملة الانتخابية؟ السؤال لماذا؟ لماذا؟ واني بيك. راني بيك يا عمري، شحالك ça va؟ الحمد لله، وانت شحالك؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، شنو نهارك؟ ما شاء الله، والله الا الخير، الحمد لله. قولي لي يا اختي السؤال من فضلك. السؤال تحياتي للاخوة اللي تحت بعد واني بيكم. للجمهورية والرئيس إبراهيم قالي، ياك يقول بأن الجزائر معترفة بالبوليزاريو كدولة ومعدلة سفارة في الجزائر، ها؟ علاه معدلين حملة احنا الصحراويين في تندوف لصالح تبون؟ علاه؟ لاننا اغلبيتنا جزائريين، حنا جنسيتنا جزائرية. وعلاه يخرط علينا يقولنا انتم دولة؟ لا لا لا، خرط حنا عارفين يخرط علينا. معناتها انتم هذا اللي حبيتو الاستفتاء. انا مشكلتي تعرفي فاش؟ انا مشكلتي في هاو اللي يقول في تبون اللي ما عادلو ضريك سنة قال لنا يا اما ان تكونوا مغاربة ام تكونوا موريتانيين، وانا مغربية ولا موريتانيه، علاش نصوت عليك انت؟ هذا هو السؤال المطروح للحمرة والبعرة. إلا عدت انا ماني صحراويه ماني باطل جزائرية، لا لي نصوت عليك والله انا جزائرية لا وقت انتخابات. ايوا لا انت عارفه بانه يستغل، جاوبوا عليه، يستغلونا، يستغلون اشر استغلال في جميع المواقف. ويجي يقول لك حنا نشتوكم وحنا ايا انا نحب الجواب منطقي، جواب. هيا مدوا لنا الجواب. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. انتم مقاربة صحراويين شو؟ جاوبنا احنا صحراويين، جاوبنا على السؤال، سؤال واضح. والو ماك صحراوية، ماك صحراوية، ماك صحراوية. صاي انا كندية، جاوب على السؤال. لا كندية، انت مروكية directe. اول حنا جزائريين، لا حول ولا قوة الا حنا جزائريات او فمندا، اسمع حنا تي جزائريات ولا يصوتوا على عمي تبون. ايه وتحية عمي تبون، contre عليكم و contre على المراركيه اللي ما تحبوناش يا الغيارين. قول لي راح تصوت على عمي تبون؟ لا يستاهل، نصوت عليهم. ايه غزيت والله غزيت. غير بعد نقول لكم عاد قاعد سولانكم، لا سولان المغاربة ما هو سولان. لا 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 رايك عندنا، لا رايك عندنا حنا لا مغربيات. لا لا اسمعني، اعترفت بانك راح تصوت على عمي تبون وانت صحراوي وعندك دولتك لوحدك، صح؟ وعلى عربتي لان ما عند امك الجواب. سمعته؟ يجيبوا لنا دكاترتكم وزكتوراتكم اللي قاعدين فاتحين ال live يخرطوا على الصحراويين والصحراويات. ما محل الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية بتندوف من التصويت في الانتخابات الجزائرية؟ ما محلها من الإعراب؟ ياك تقولوا بأنهم دولة، أي على راح يصوتوا على تبون؟ ها؟ أي نحب جواب. ما كانش جواب، أنا نقول لك من هو. ايوا معناتها هما الحمر والبعرة اللي تستغل فينا الجزائر، هذه لمصالحها. رحيم بخير الحمد لله. الحمد لله. رحيم من مكناس المغربي. اختي قولي لينا السلام عليكم. وني بيك خويا العزيز، تخليني انا اليوم يدي طويلة على خالتي. انا ما داخلين خطينا. اختي قولي لينا صيفط واحد الفيديو في ال privé ديالك شوفيه ولا كان ممكن. في هذا نشوف واش في هذا ولا في الاخر اللي في 04 04 صايق ليمين 4 راني نشوفو درك. OK يلا اختي bonne chance. تحياتي. هيا قولوا لي سؤال منطقي يا دول العالم العربي، ما محلنا من الإعراب في الانتخابات الرئاسية الجزائرية بما أن الجزائر تعترف بنا كدولة قائمة بذاتها؟ أي علاه احنا البوليزاريو نصوتوا في الانتخابات الجزائرية؟ حبيت نفهم. لأنه نسبة التصويت أصلا في الجزائر zéro. ومن النهار اللي عقلت أنا عليهم اللي نقول له تصوت يقول لك أنا jamais voté. فهمتي؟ باش يطلعوا هذا، يطلعوا بينا نحنا وبينا نحنا ضامنيننا وعارفيننا وطارحيننا تحت صباطهم وعارفين عنا اللي نصوتوا على تبون. صاي وبينا نحنا لا مستضعفون ويتم استغلالنا. بغاو كرهوا، هذه هي الحقيقة. رحيم راني دخلت للحساب ما فيه شيء، ما لحقني شيء. معناتها احنا ماناش دولة، احنا من اصحاب التجارب، فئران التجارب، استغلوا فينا الجزائر وقت ما يحبوا، هذا هو الكلام فقط. ويجوا يطالبوا من المغرب الاستفتاء. حق الله، كيف هذا الاستفتاء؟ الاستفتاء باتين دوف كلها تروح للمغرب، هذا هو الاستفتاء. ها لعنة الله عليكم إلى يوم الدين. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم ابن السلام الجيران. ورحمة. مرحبا وسهلا. لاباس؟ الحمد لله، وانت شحالك؟ والله لاباس يعيشك. والنبي. سؤال عليكم، سؤال عليكم، ليكم وحشة. والنبي يا أخي، ما حكموك جنرالات، راه قاعدين يتكلموا عليك في اللايفات. فاتحين عليا live؟ أنا فاتحين عليا ال live وفاتحين عليك أنت مساكين. با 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 با. ايوا شفت؟ ايوا المهم راك خدام معاه، تمنى قول لها تخلصك مثالي. ايوا حتى يخلصني المخزن ونخلصك انا تاني. راني نقولها لك باش ما ديري هذه، راهي هذه راهي ما تخلص، راهي تقول لك لين نخلصك وما تخلصك. ما نخلص حد، ربي يخلصكم، هذا اللي نقول لكم. واش فريك باللي ابن جنينار نهار الانتخابات هو خدام في الانتخابات في الصناديق الانتخابية؟ ايه انت خدام؟ تكون خدام في الصناديق الانتخابية. ايه ايوا صعيب باش نقطعوا كاع الوراق اللي كاينين، سمعت؟ الله خدام. ايوا صاي كي تكون نفتحوا live. هاك ال live اللي كانوا فاتحين عليك نتوما قبيل. انا شفت live ودخلت ودعمتهم بورده. ما فاهم انا كاع اش كاين، انا قلت واش انت فاتحة؟ لا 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 لا، وحتى كنتصنت هذاك حساك ما كاين. هذاك جزائري، النقاش هذا ولا ما كاين جزائري. وانا تعرفي الشوف ولا خايني شوي، ومنين ما سمعت الحس مرق. هذاك كرغولي ولد بوتقبه. طارق. السلام عليكم اختي قولي مينا، الاخت تمنى، اخوه الصحراويين، كديرين بخير؟ ça va كلشي مزيان؟ الحمد لله، كتعاودوا كلشي بخير ما شاء الله. ما شاء الله. كنسالوك الحق، كنسالوك الحق تمنى. علاه؟ ايوا جيتي ما قلتي لينا، كنا موجدين لك الذبيحة وموجدين لك. ايوا حبيتوا تحكموني انتم المخزن. والله العظيم اللي كنهضر معاك من القلب اختي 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 تمنى. واش انا مهبوله؟ اول مرة دخلت المغرب نتلاقى انا مع الشعب المغربي باش يلا يحكموني. وراكي عزيزه، راكي عزيزه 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 حتى المرة الثانية ان شاء الله. والله الا عزيزه قسما بالله العظيم، ماشي كنافقوا معاك. والله مشكور وني بيك. وهذا ما كان. بارك الله فيك. نديروك العائلة ونديروك الحنة ونخرجوك الدوري مع راسك ونفرحوا بيك. اخي وخيرت مشكور. ما عليكش تمنى. مرحبا سيدي تمنى، انت ما عليكش كيف فاتحين ليك live. انا السيد امين قال لك البارح في الليل، قال لك غدوه الصباح راني نكون في المنطقة اللي راك ساكن فيها، واني جاي proforma كبير وكذا. كل يوم يقولوها، كل يوم. اليوم الصباح انا طلعت لقيت السيد فاتح live، رحت درت له متابعه، لقيته هو ثم مع شافني بعد قال له يبقى على خير. طلعت قلت له حبس، قال لي ما تهضرش معايا ما تهضرش معايا ما قالكش، وهبط direct عطاه رايح كرعين. على بالي فيهم غير الكلام، ما فيهم الشعارات. سيد احمد والنبي مرحبا. تومانا شحالك؟ بخير الحمد لله، وانت شحالك والنبي بيك؟ ما شاء الله الحمد لله. مرحبا ابن الجنرال، ومبارك انت مازالك شحالك؟ بخير والله الحمد لله بخير. شحالك عروة؟ ما شاء الله الحمد لله. مليكة كيف هاد الحكاية يا سيد احمد؟ حنا البوليزاريو علاه يستغلونا في المخيمات للتصويت؟ ياك يقولوا عندنا حنا دولة، علاه حنا البوليزاريو نصوتوا على تبون؟ حبيت نفهم. الان ماني فاهم شي كاع، هما جايين معدلين عندنا حمله انتخابية. تمنى انتم تنتخبوا ولا ما تنتخبوا؟ ايه ننتخبوا، راه معدلين حمله في المخيمات تيندوف. والله صح. اي والله والله لا حق. والله معليش. تبغي تصور نمشيهم لك ما عندك مشكلة. لا، لازم تكلموا على مخيمات هذا تندوف الموضوع يا سيد احمد. معدلين حمله انتخابية. الا كان عندك ماشي. الصورة تقد تفتح، نعتها لنا هون. حاني شو. السلام عليكم. وعليكم السلام، شحالك مليكة؟ ايها الشباب، شحالكم؟ ياك الحمد لاباس؟ لله قريبين؟ ما شاء الله. ما شاء الله. حالك لاباس عليك مليكة؟ بخير ما شاء الله، وني بكم. شحالكم؟ ياك لاباس؟ اخبارك؟ سيدي احمد، ديرينا شطاري. مرحبا بنت عمي. بخير. والله انا وني بكم، والله ما شاء الله. انا قاعدة جاي نبشركم عني، انا عدت شيع من تبون ما شاء الله، عدت لها في الفيسبوك والقارو في الفوق. انا تاني طرحوني في الفيسبوك. مسيكينه الدنيا، الله العظيم الكريم، لا مسيكيني مال صمتي اكيد بلا تحتاجي كاع الصور. قابضينهم اللي في المخيمات كاملين يصوتوا له شي قديم غير ما شاء الله على هذا الاتصال اللي عاد ما شاء الله الفيس. ويا كيقولوا عندنا احنا دولة وعندنا رئيسنا لوحدنا، علاه نصوتوا على رئيس الجزائر؟ حبيت نفهم. صوتوا مع مرة من الجزائريين لاجئ، قالوا عنه لاجئ، هو اللاجئ كاع برا من اسمه يصوت على دول اللي بينوا الواقع على انكم لا جزائريين، معناتها جزائريين وصافي. يا ابن الحرام وجاب عليه، يا منين تشوف اسمه الطفل الراجل اللي كان مختطف قالوا عنه توفى مسيكين بالحتلوله والله اللي قالوا عنه في اسبانيا واسمه وراه توفى في السجن. هما لا ماشيين ينفضحوا، الله يعطيهم الفضاحه. حسبنا الله ونعم الوكيل في هذو قلوب يا الناس، هذو راه قلوبتهم ما نقول لك خر عدو حجار. هذا الواقع لهم من الرخص ومن شي السعد وشي التواريخ، قبح الله سعيهم. عادوا لا فوتوكوبي من هذا هاي الزريبه، سبحان الله. والله كل يوم ينفضحوا، انا نقول لك الحق، كل يوم ينفضحوا، كل يوم. اما كل اسبوع. انا عندي عنه ما نقد نعدل الكاميرا والله شنو؟ والله ما كيف؟ لا تقد نعدل صوره اخرى. ما تقد. انا سؤالي لماذا تقولوا عنا احنا الصحراويين دولة وعندنا رئيسنا، اي علاه نصوتوا في الانتخابات الرئاسية الجزائرية؟ حبيت نفهم سؤال واضح. ها هو ينعتنا صوت وصورة. لماذا نحن هنا؟ معناتها تستغلوا فينا يا الحمرة والبعرة. سؤال صعب يحير. دقيقة يا ابن جيران نشوفه. هذا تاع بوليزاريو. والله يا جدك يا ربك ما كاينش حتى الكراسة في الارض ديالك الصناديق. يا دادات. يا جدك والله. هذا ماهوش هاد السنة، هذه العهدة الأولى هذه. الطوابل الآخرين وما كانش بالله. هذا الفيديو هذا راه دايرو علي باريش وأنس تيوب وراه تيهضروا عليه. ولكن ماهوش لهاد السنة، لأن التصويت مازال ما بدا. بلاتي نشوف، بلاتي نسمعوا شنو قال عليه أنس تيوب، بلاتي. سمعنا. أنا حبيت نفهم واش حنا دولة ولا حمرة وبعرة صايقين الجزائر في تندوف. ما كتش جمهورية تصوت على جمهورية أخرى. والله أنا ماني فاهمة. إذا متابعينا الكرام، كما شاهدتم من خلال هذه المشاهد الخطيرة والخطيرة جدا، هذه المشاهد بالمناسبة نشرت في قناة رسمية جزائرية والتي تظهر مشاركة مرتزقة البوليزاريو ومحتجزي مخيمات الظل والعار في تندوف في الانتخابات الرئاسية الجزائرية. ما معناه أيها الجزائري المغفل، أيها الجزائري الغبي، تباعوا لك الشعارات وتباع لك الوهم وتباعوا لك الأكاذيب، واليوم البوليزاريو هم الذين يقررون مصيرك أنت. كنت كتسنى مع الشعارات ديال نظام حضارة الجزائر أن البوليزاريو قرروا المصير ديالهم ديال هذا العام، الاستعدادات ديال هذا العام. ايوا يلا على حسب. خلينا نكمل. عاود. عاود البداية. راه تسجيل في عندي عنه، فهمتي يا تمنى؟ تمنى تسجيل راه في يوتيوب، فهمتي ما بغيت نقولها. تمنى ايه بالله دير الصورة يروح بمالك. كيفاه؟ بالله تشوف الصورة. شي واحد عنده التليفون زي معناتها يا الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية الخرطية. اسمعني. لا ايه نسمعك. ركب اللي تشوف الصورة، وشي واحد عنده تليفون زايد، شي واحد عنده تليفون زايد يكتب. هذا لوليو عنده تليفون زايد. لوليو خدام اصلا كيورينا حاجة أخرى ما يمكنش. دقيقة مع لوليو اكتب لي شي واحد عنده تليفون زايد يكتب لي الغنية. انت شتي بعد الباحره، شتي الباحره اللي لابس الراجل اللي زرق في الصندوق، وبعد ما شاء الله يلبسوا لا من قريمي من طنطا. والله لا حق نعايل باطل الباس قليميم كامل فم، ونعايل قليميم دراري قليميم. اتمنى نسمعك. عنده التليفون، شي واحد عنده التليفون زايد الله يرحم والديكم يكتب لنا الغنية. وعندك وجهك، عندك وجهك، عندك وجهك. هاد الماسك دير لنا راه الله الليل ود شي السعد. يا بويا خزن وجهك، خزن وجهك راه يدير كلشي. خازن. شال قريحه شخصيا. اش نكتبها بالجيري انا؟ اكتب لنا الغنية تاع القجع. ربي ربي. هايا من داخل الجزائر هتسمعوا غنية القجع. هايا اللي فاتحين علينا live. غنية القجع موتوا بالقنطة. والله الا جنناهم صلت فيهم ولا جنوا. ديروا ال mute وخليونا الغنية تاع القجع تمشي. لا غنية ماشي هذه. أغنية قالك أغنية. لا أغنية القجع. اكتب أغنية القجع. كبسوا الإخوان، كبسوا كبسوا كبسوا. لعبنا في الكون هي هذه وتعادلنا، ناري القجع باغي يقسينا، ناري متسبي وقصانا، ويلي ويلي المخزن حقرونا. لقجع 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 من داخل الجزائر. لقجع ناري المؤامرة، لقجع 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 والمخزن لقجع لقجع. حي المغربي حاقرني وبغى يقسيني، الكولة صار هسطاني يم انتشاري الافريق. وينو drapeau الجزائر؟ وينو drapeau الجزائر؟ المروكي سلطاني، لعبنا في الكاف وتعادلنا، ناري القجع باغي يقسينا، ناري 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 متسبي وقصامة. روح للطواليت، روح للطواليت لعبنا الماء. لقجع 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 والمخزن لقجع لقجع ناري المؤامرة، لقجع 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 والمخزن لقجع لقجع ناري المؤامرة. حي صاي ارجع الى مكانك، ارجع الى مكانك. انا عندنا الماء اللي ما كاش. قريحه وخبطوا الدرون، سبحان الله محروق وجهه. شنقريده قالت واحدة في التعاليق. والله شنقريده ما شاء الله. قلنا حنا نقول لا كري عندنا هذا على فيديو ديال اسمه ترشح الجمهورية. ايه غنعتوه مرة ثانية. صاكي غنعتوه ما شاء الله. لقد دخلنا للطواليت الجزائرية. أين الماء؟ أين الماء؟ وين الماء؟ هذا هو الماء صاي خلاص. شفتك تعصره، شفتك تعصره الماء. خلص الماء، خلص هذا الماء صاي، هذا هو الماء. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. شوفي الماء، شوفي الماء وسينقرض. لقد ذهب ولم يعد، راح الماء. راح الماء. معدل عذري كي خلص لي الماء. راح الماء، راح الماء. ربي ربي. عصر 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 calcaire في عصر. الطواليت يا سمعي يا تمنى ني تشوفي ال calcaire في الطواليت عرفي راه الماء ما وخر. ظاهرة. إيه. الجزائر الجديدة الله يبارك. و lavabo. هيا. ايه طلق طلق الماء في lavabo نشوف كاين ولا لا لا. هذا ما فين شاء هو؟ الله. هذا ما هو في دارو، ذيك اللي كان ينعت لنا في الاول. راه هو في داره. شفتي في الجزائر الماء ما كاش، كلش ما كاش الحمد لله. و vive 1 2 3 vive l'Algérie. لعنة الله على امكم، نتوما راه ميتين بكم ب l'Algérie من 1962. كون خليتو فرنسا حاكمتكم كانت بلادكم زينة ما شاء الله. كنا شبعنا الحمد لله. والله شو هذا محمد؟ ديال الماء نوض تعمر ديال الماء. محمد عاودنا هذيك الغنية تاع القجع، عاودوها لنا، عاودوها لي يرحم والديكم. القجع والأم أمارة. عاودوا لي هذيك الغنية شكون اللي كان دايرها تمنى؟ راهي وتعادلنا. كبسوا كبسوا الاخوان، كبسوا كبسوا، راه انتم راه خرجت من ال live. كبسة كبسة. ناري القجع باغي يقسينا، ناري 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 متسبي وقصامة. ويلي ويلي المخزن حقرونا. لقجع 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 والمخزن لقجع لقجع. ايوا لقجع لقجع بالطربوش الحرس الجزائري. لقجع لقجع ناري المؤامرة. المغرب حاقرني وبغى يقسيني. هذا معدل بزيزات وخاص نكذب. واقري شكون يداويني؟ كيبان لي بحال الشيخ نانو. يا واش داكشي يتحرك؟ واش انا نشوف شنو؟ ايه تحياتي. صاي قعد قعد باه ما يسجلك ثاني. قتلني هذا الماسك. صاي نحي نحي. وجهي عرق، وجهي عرق بالماسك هذا. ايا نعتنا انتخابات في الجمهورية الصحراوية الديمقراطية، انا ماني فاهمه. والله يا توما انا كنت متكي في بلاصتي، كنت راقد. تسمع فيا؟ كنت غير في بلاصتي متكي راقد، غير شفتك حابله الله يديرك دخلت. الله يوني بيك، مرحبا وسهلا. هاي نعتنا انتخابات، نشوفوا انتخابات الله يبارك. انا حبيت نفهم ياك تقولوا بان الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية برئاسة ابراهيم غالي، اي علاه حنا نروحوا نصوتوا لكم نتوما في الانتخابات الرئاسية؟ والله على تبون ما فهمتش توما. انا والله هذا اللي حبيت نفهم، ما دورنا، ما هو دورنا؟ نفوطيو على كل شيء، حنا نفوطيو على كل شيء. الاهم شيء في الموضوع عندنا نحن من نحرك براثن الجزائر، وعنه حنا نتحكموا في القرار الجزائري. حنا كندلو بصوتنا وحنا مواطنين جزائريين. alors باش يجي تبيبين ويقول لنا يا اما ان تكونوا مغاربة او تكونوا موريتانيين جزائريين، لن تكونوا. وراعينا جزائريين راك في الصندوق، راعينا جزائريين في الصندوق. تبغي انت والله تكره، راعينا جزائريين. لا عندنا مالنا جزائريين، علاه نصوتوا عليك؟ ها؟ علاه نصوتوا؟ اسمعي، هو كاع الكلمة اللي قد قالها عن اذا ارادوا ان يكونوا جزائريين فلا، اذا ارادوا ان يكونوا موريتانيين فمرحبا، واذا ارادوا ان يكونوا مغاربة فمرحبا، واذا ان يكونوا جزائريين فلا. هذه لا كلمة. حالي الجنرال، حالي طول عمرك. الجنرال عنده قفل يا مايك. اسمع، احنا على حساب يا ابويا قفل المايك حاني نكمل. روح. خلي يكمل. اللي تقول هذا الكلام اللي قد قالوا لا فقط للفت الانظار عنه، ما هم لا يعودوا جزائريين، والمعروف عنهم دائما هم يصوتوا يرفعوا بها نسبة التصويت داخل انتخابات الجزائر. واي مشكلة خلقت مثلا داخل الجزائر، حتى العشريه السوداء شاركوا فيها صحراويين. صحيح، شاركوا فيها وقتلوا وذبحوا ياسر من هذول المعارضين اللي من جبهة الفيس، وحتى المواطنين العاديين. معناتها حتى الانتخابات هادو الصحراويين راح يصوتوا من داخل اوروبا. في القنصليه الجزائرية. اصل حق هما عندهم كاملين جوازات سفر. يا تمنى انا اللي نتكلم معاك راني عقد ازديادي في عين نعجة. ايه على بالي على بالي. انا عاطيني عقد ازدياد وعاطيني الكواغد وتقول لي ماني جزائري. انا جزائري، انا المروك ما اللي باغي نقيسو. ايوا انا على هذا نتكلم. نمشي لهيك اللي يقولوا لها لاس فيغاس افريقيا، ديك مراكش اللي رئيسنا منها، نمشي لها سياحة، نمشي بلور ونمشي نخسر دراهمي، نزقل دراهمي ونشوف الدنيا ونشوف العالم ونشوف الناس كيفاش تعيش. منين نبغي نشوف امي راني نقيس الجزائر من التالي. الله، انا لو كانت امي ما نقيس الجزائر، ما نكذب عليك. على بالي. معناتها احنا دولة كرتونية خرطية وهمية وخلاص. لو كان فعلا احنا دولة ما نصوتوا للرئاسة الجزائرية، لأننا دولة وعندنا رئيسنا. أي علاه تدخلونا في انتخاباتكم الرئاسية يا الكلاب؟ أنا نحب جواب لهذا السؤال. أنا هيك، يا إما أن تكونوا مغاربة أو تكونوا جزائريا، قيلت ردا على هذا اللايف، ومعروف عليكم كي يسمعوا اللايفات. واكبر دليل هو خطاب شنقريحه، وعليكم السلام من قبيلة رقيبات. واكبر دليل. تحياتي لك ثم انا تحية، انا تحية للقلميمه. انا مباشرة معكم من الصحراء المغربية من الداخلة. ما شاء الله. بيك من قبيلة الرقيبات. نكمل غير جملتي، الله يطول لي عمرك. اللي باغية نقول مشى لي كلامي صحيح. تفضلوا الاخوان. تحياتي اخ وتحياتي حمادة على الكلمة اللي قال باننا لا عندنا نكونوا مغاربة ولا جزائريين. هذا قيل ردا على هذا اللايف، لانه نهار بدا هذا اللايف مراك هو عقب 3 ايام ولا 4 ورد بهذاك الرد. واكبر دليل على انهم كي يسمعوا لايفات المغاربة انه شنقريحه مراك وقالها، وقال عنه لي يعدل bon ذباب ولا يخسر عليه ولا ينقطروه ولا هي باش يرد على المغاربة. اكبر دليل هو خطاب شنقريحه. هذا معناه انه تبون تبون يعني مرض، هذاك السيد مريض والله. لا مريض. ايه صحيح مريض، ما رقدش. رانا قاعدين معشين في تندوف بكواغطنا. قول انت اللي بغيت، انا كواغطي معدلين ايامات بوتفليقه. هاي من حتى الحكم الذاتي، حتى الحكم الذاتي ما تلاو يقدوا يشاركوا به. ما يمكن تعود دولة تصوت في دولتها وعندها المنتخبين ديالهم، عندهم رئيسهم، ويجوا المملكة المغربية يقبضوا حكم ذاتي. احنا مواطنين جزائريين من التالي والله. ما شاء الله. هذه وين الداخلة؟ خيك هذه الداخلة هذه تمانا. بغيت نقول لكم واحد القضية، حنا تنعرفوا تا موريتانيا تتبروفيتي في الاهل ديالنا المحتجزين، تا هما تيصوتوا عليها، وهما اللي تيطلعوا هذوك الرؤساء لا ديال الجزائر حتى ديال الجزائر تتبروفيتي في هذوك المحتجزين، دايرة لهم لاكارطات باش يصوتوا على هذاك الرئيس الفاشل. اللي بغيت نقول انا بالنسبة لقضيه الصحراء المغربية، حنا كاملين عرفناها انتهت، بقاو غير الاوهام. حنا الدور ديالنا كحقوقيين ولا كجمعيات، حنا تنفضحوا انتهاكات ديال حقوق الانسان اللي كاينه في هذوك المخيمات. هذوك 10% ديال المغاربة الصحراويين المحتجزين في المخيمات هما اللي كاينين. حنا تنطالبوا بالمنظمات الدولية باش تدخل، باش تحصي، وباش تشوف هذوك، باش تشوف الاهل ديالنا اللي تيتعرضوا للاغتصاب والتعذيب، اللي منهم خديجة محمود اللي وصلنا لها القضية ديالها، اللي وصلناها لها تقريبا الاوروبا كاملة، الاتحاد الاوروبي 27 دولة اوروبية اللي وصلنا لها القضية ديالها، وبالشهاده ديالها هي، وفي جونيف وفي المقام ديال الامم المتحدة. اذا دابا قضيتنا قضية عادلة، هما دابا عايشين في الاوهام، تيبروفيتيو في هذوك المحتجزين مساكن اللي كاينين تماك، الضعفاء. تيعطيوهم تيجيبوهم. راه شتي التصويت كيف ما بينتوه قبل، تيصوتوا في الارض. دابا هما شوفي هذاك الشيء لوحوه، هما ما كايناش الديمقراطية اللي بغاو يديروها في الصندوق يديروها. انتم خاصكم تعرفوا دابا المخابرات الجزائرية هي اللي تطلع اللي بغات وتهبط اللي بغات، هي اللي تدير. راكم شفتوا الهجومات اللي الجمهورية الشنطاويه اللي هي كيفاش جبدوها من الشنطة وحطوها، وهما اصلهم ما معروضينش. ولكن انا تحية للمغرب وتحية للاهل ديالنا اللي هما تيقوموا بواحد العمل جيد. وتحياتي لك تمانا من هاد ما بغيتش نبين لك الناس هنايا، احتراماتي الناس. انت تتعرفي في la piscine عريانين، انا تنحييكم وتنشد بليديكم وزيره الدفاع قلميمه ورئيسه الحكومة تمانا، مرحبا كبيرة وكثيره بكم. والله يمينة عادت قول ميمة وني بيك. تحياتي. نعتنا الداخل. نشوف بغيت نقول لك نعتنا المدينة يا من قضية. دابا انا حاليا كاين في la piscine وفي هذيك، دوك من بعد الا كنتو باقيين، الا دورت لكم هكا كاينين الناس، الا بينت لكم الناس عريانه ما بغيتش. لا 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 النصارى انت تتشوفيها النصارى اللي كاينين، ها انت النصارى هما اللي كاينين. ما شاء الله. لا غير فهمني من قبيلة الرقيبات، انا ما كنقول لك حالا non، غير منين تدخل وهذا نعتنا ندورو نشوفو، فهمني يعني حتى تسالي وتكون للداخل. وراو لكم العلم المغربي ورفرف، شفتوه في الداخل ما كاين لا والو، المغرب يفرض السيادة. قول ميمه من هذه الارض المباركة، هذه الارض حنا مسمينها ارض مباركة. تحياتي لكم وشكرا لك تمانا، شكرا لك قلميمه، الاخوان اللي معكم في القيس مرحبا كبيرة وكثيره، تحياتي لكم. شكرا شكرا. يا ربي ربي. ويجيو يخرطوا عنا ويقول لك انتم دولة وعندكم الرئيس ابراهيم غالي. خيرات مساء النور. مساء النور. مرحبتي ليمينة توما سيدي احمد مليكة، خير فيكم كاملين. وني بيك مليكة. انت كونطاك مشى ولا شنو؟ عندها انا خلات التليفون وقيمت عنه. هيا جاوبوني يا ولاد بوتقبة ويا نحن قادمون. على الجزائر تستغل فينا حتى في التصويت على رؤسائهم، ها؟ ياك تقولوا عنا بأننا دولة الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية برئاسة إبراهيم غالي. أي علاه حنا نصوتوا على الانتخابات الرئاسية الجزائرية؟ علاه؟ حبيت نفهم علاه. شوفي لاننا نحن عايشين في تندوف. هذا منين نقول لهم الجمهورية التندوفيه اللي تم يقولوا لنا بدا حفيظ بوعلام. السلام عليكم، bonjour تومانا. Bonjour. واش راكي تومانا؟ Je veux la réponse. راني في الجزائر تومانا، توحشتك من نهار بلوكيتوني من اسبانيا وعاودوا حلوا لي ال compte. ورحتي لتندوف؟ ما رحتش لتندوف. ياك سنة كاملة وانت تقول لي غنروح لتندوف ونعت لك. هذا هو لحقت له البارح. يا ان شاء الله مليح مليح. بصح عجبتني جمهورية تندوف هذه. يا مليح. وكيف حكايتنا حنا تقولوا عندنا دولة، حنا دولة رئيسنا ابراهيم غالي، صح ولا لا؟ لا جاب لي ربي. وعلاه حنا نصوتوا على الانتخابات الرئاسية الجزائرية؟ علاه؟ كاش من هذه ورينا. ايوا الحمد لله راه كلش موجود بالفيديوهات. لا ورينا توما، ما تبداش تهمي. علاش تفوتيو نتوما على تبون الرئيس تاعكم تبون؟ انت معانا خويا، ارسل لي غير الصورة ديال داك الصندوق اللي فم. واش يا حويفيض حنا رانا نصوتوا كل الانتخابات. واش نتوما مالكم عارفين اننا حنا نصوتوا؟ ما على بالناش، ورينا. انا هذه معلومة جديدة تومانا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. موجود الفيديو موجود. طلعي كاع من تبطوطة. بصح كيفاش نتوما تفوتي وانتوما عندكم رئيس تاعكم وحنا عندنا رئيس تاعنا؟ يا هذا هو السؤال اللي حبيت. لازم دولتك هي اللي تفهمنا. سمعت؟ أنا حبيت نتوما راكم معانا. معناتها دولتكم تستغل فينا كشعب صحراوي في تندوف. سمعت؟ يتسمى بالقوة تفوتيو. ايوه بالقوة، على ما كاش بالك من هذه. على بالك. وانا يا حفيظ نتحداك. بوعلام، شوف. اسمع، انا نتحداك انت روح ابحث على المعلومة وجيني هون وقول لي لا لا تكذبي. شوف، كل سنة، كل انتخابات رئاسية في الجزائر تجي أوامر من رئاسة الأركان. أنا ذاك كان القايد صالح، وضرك عاد شنقريحة تجي أوامر القيادة جبهة البوليساريو عنها تقود الشعب الصحراوي كامل يصوت في الانتخابات على شخص معين، اللي الشخص المعين يعني تسمى الجيش قال مجبورين صوتوا على هذوما. فلان، مجبورين. حتى يتسمى راهم في الاستعمار. احنا عايشين بالمونه الجزائرية، احنا ناكلوا من الجزائر، فرض علينا نعدلوها، ما عدلناها مثلا لا يجينا شيء، مثلا لا يجينا مونه، والله. مثلا لا ينقبضوا الزيت، عدس، على بالك مواد معناتها كيف غذائية، كيف الأعياد، يعدلوا لنا اللحوم. ال chantage. ايوا بصح توما انا راكو عايشين خير منا نتوما. ولو عايشين خير منكم، لكن تستغلوا فينا دائما نستغلوا كبشر. فيكم، ماشي نتوما راكو تستغلوا فينا، راك داوت بيدالي. وعلى تقولوا ان احنا نصوتوا على رئاستكم انتم الجزائريين، تقولوا عندنا بصح احنا هذه ما دولة. شفناهاش، لازم تورينا، هاتوا برهانكم ان كنتم صادقون. وعلى انا نهاتي لك برهانك وانت تقول جزائري. إيوا هاي الثقافة. ها وعلى انت ما تبحث كجزائري. بصح تورينا كيما ما تورينا وهران وتورينا الدنيا وتورينا راه هذه، ورينا هذه. موجود الفيديو، موجود ورينا. الفيديو من داخل المخيمات. الإخوان اللي عنده جوج تليفونات يطلع، مع العلم أنه غير باش نعودوا واضحين، OK، أنا راني ماني باغي نبرر لك أنت يا أبو علم، سمعت؟ أنا باغية الناس ندورهم يشوفوا، OK، ويعرفوا فضايحكم، ويعرفوا على أنه منين يجي واحد ويقول تبون ومصوتين عليه ودد دد دد. نبغي أنا نأكد خوتي الجزائري، كلام خوتي الجزائريين اللي كل نهار يطلعوا معنا في ال live، OK، ويقولوا أنا مانيش مفوتي، أنا عمري فوتيت. هادو هما اللي باغي نأكد أنا كلامهم. بصح لأن أصلاً كاين واحد الجزائريين السؤال، حنا الجزائريين، انا نحكي كجزائري، نحب نفوتي، نحب ما نفوتيش ما نفوتيش، ماهيش اجبار عليا، وانا jamais لا فوتيت، ونزيد نقولها لك jamais لا فوتيت. لا، مالك الا انت وحدك، الجزائر كاملة ما تفوتي. ها؟ الجزائر كاملة ما وكيفاش نتوما تفوتي. حتموا عليكم باش الصراع يا تفوتيو؟ حفيظ. ايوا هذا فرض علاش علينا نقول لكم حنا الاعانات، راهو. المقايضة بالاعانات، الاعانات هذا علاش هذه نقول نحن الانسانية. مجبرين، لانه إيه بصح منين ما نفوتي نتوما انا عليه تحملتوا الدم. يبيع، اسمعني، منين ما نفوتي انا عليه يبيع المعونة اللي تجيني ما يدخلها لي ويبيعها. انا مجبر اخاك لا بطل. بصح نتوما يا حياتكم حفيظ، كاع حنا وانتم منين تدوا في نمشيو؟ المعونة. يا منين قليمينة. نمشيو حنا؟ نمشيو للمروك، المروك اللي يخبطنا بالدرون. منين رئيس نمشي؟ نتوما جبتونا في الماتية، رانا الانتخابية كاملة معدلها باسم وهذه الصحراء مسؤوليتكم اللي الغربية، نتوما. وقضيته الأولى والأخرى الصحراء الغربية اللي هي والله. أصلا راهي موجودة عنده، راهي في تندوف عندك. بصح حنا ما عندنا حتى مشكل مع الصحراء. وتكلم الا على روحك، رئيسك عنده مشكل مع الصحراء، ما قال لك عنده حتى قضيته مشكل. الأولى والأخرى، وهو يدافع من الجانب الإنساني. بصح هذا الامر هذا حنا ما نجموش نغيروه. ايوا خلاص، وعلى هذه تخربط. هي اتفاق تاع الرئيس الراحل الله يرحمه ويجعله في الجنة، هو ريبومبين. راه قاعد في الجنة مع طيور الله الجنة عليك دريت. حمومني جهنم وبئس المصير. راه قاعد في الجنة، قاعد. بصح علاه تكرهوه؟ راه قاعد في الجنة مع طيور الجنة، داك القذافي وما جاوره، راه بصح قاعد. علاه هو دار حاجة مليحة. من عدل فيك العشريه السوداء وتقول الله يرحمه، طيور الجنة تترحم على مساكين 10 هذوك. سنوات ديال القتل والنهب والنصب الله عليك. وتترحم عليه، بصح حنايا تعود انت وهو حنايا. في جهنم باذن الله. بصح حنايا ما نكروش الخير تاع الصحراء. الدود. وانت شنو؟ ما نساوش حنا الخير تاع الصحراء. انت تدعم تقرير مصير الشعوب، اول شعب لا تدعم مصيره هو القبائل. اذا عدت انت تدعم تقرير مصير الشعوب، اعطي للقبائل حقهم. بصح خليني نهضر. انا اللي نقول له كلمة هون، انتم ما تنجموش تنكروا خيرنا صراحة. ما نجموش خيرنا نكروا لكم خيركم، كبير. خاطر شوف، علاه شوف. حنا بلادنا كانت كبيرة الله يبارك، وما كاش شكون يعسلنا الحدود. ما شاء الله الصحراء وصلنا. شنو هي كبيرة؟ انت دريك كجزائري تستحلي اراضي المسلمين اللي قطعها الكافر وعطاها لك انت وتقول انا ارضي. والله ما لو كان نحيتوا هذا الكافر شتي انتوما. عاد هذا الاسلام عندك انت تستحلي اراضي المسلمين الذي اورثها لك الكافر. غير اسكت انت، خير فيك لا تقول انا مسلم، غير اسكت خير فيك. كيفاه نسكت؟ كيفاه نسكت؟ شوف انت بعهد العثمانيين كنت في فرنسا مدت لنا القروض كنت لا زنيقه، كنت لا زنيقه، وكنت لا زنيقه. اعطاتك فرنسا اراضي المسلمين باش تعدل فيك التجارب النووية وتقول لي انا واسكت واسكت، قعد في ترابك واسكت، اسكت يا واسكت. دفعنا الثمن تاعنا. تقوم تطلعوهم في التيك توك وتموا. شوف نظامك راهو خلاك فاشل سياسيا، اقتصاديا، اخلاقيا، كرويا، اصبحت صفر في الشمال. والله تسمى حنايا مافيا. شوف اسمعني نقول لك، اسمعني نقول لك، انتم ارهاب، دولتكم دولة المافيا. علاه تدعموا ضد المسلمين العرب في الدول العربية تدعموهم. شنو هو هذا؟ ضد ماليين شنو هو؟ انت قايل عنك ما نعرف، انت ما عدت مقاوم، قعدت 132 سنة مستعمر من فرنسا، لين شت تونس والمغرب قامت بالمقاومه، عدت بعدها تقول عنك مقاوم. شوف الدول العربية تفتخر بمن قتلت، اسمعني نقول لك، الدول العربية المسلمة والمسلم يفتخر بالعدو الذي قتل ولا يفتخر بمن قتل له. اسكت يا وعني اسكت. ممكن كلمة الاخوان نتفضل دقيقة. تفضلي تفضلي. انت قلت دريك كلمة، قلت على نحن عساسين عليكم، OK؟ قلتها حق والله ما قلتها بصح. نقول لك واحد الحاجة برك، المعلومة ما نقاطعكش، نقول لك واحد الكلمة ما تقاطعنيش وغادي ما تقول لي لا كلمة لا جوج، انا دريك اللي نجاوبك. OK انتوما OK كجزائر اللي مطروحين عساسين لفرنسا على اراضيها، OK فرنسا عندها بكم الغرض وقت محدد وهي عارفه، لانه فرنسا هي اللي كت décider فيكم نتوما، OK alors جابتكم طرحتكم وجابت سلاح بالطيارة اللي دير ال tour باش توصل لمالي. دابا شوف، دابا غادي تسكت حتى نجاوبك، OK جابت لكم القرطاسه ديال الرحمة، احنا وهي القرطاسه تاع الرحمة اللي حطت لكم الجزائر، اللي حطت لكم فرنسا، لانكم نتوما عساسين خدامين عندها. منين تبغي تخلص منكم جايبانا نحنا، حاطانا ملاهين نتوما معانا، OK وعايشين بينا، رانا قلتها قبيل، قلتها بلسانك، وعايشين بينا. alors منين بغات فرنسا تخلص منكم قالت لكم الصحراء مغربية، ودريك شوفوا فين تطرحوا هادوك automatiquement. حنا لين نزادوا على دوك الارهابيين اللي كاينين في مالي على حدودكم كاملة، OK وبينا نحنا معليش بينا نحنا دقيقة، بينا نحنا ان شاء الله ليتوفى الجزائر، OK نتوما دريك دولة حاضره للارهاب، نتوما دريك دولة معدلين لكم نحنا دولة داخل دولة، نتوما بريك واقفين في الطوابير تعانوا الامرين والله بسبب من؟ بسببنا نحنا. طلعت انت بريك وقلتها بلسانك، قلت نتوما عايشين خير منا. دقيقة الله يجازيك بالخير، دقيقة الله يجازيك بالخير، يا دقيقة الله يجازيك بالخير. نحنا بريك عايشين متناعمين، وانت قلت عايشين خير منكم. حنا متسبين لكم في الجوع، في العطش، في المشاكل مع جميع انحاء العالم. حنا اللي غادي نفنوكم، حنا اللي غنجيبوا اخرتكم. وتبون دريك وجماعه العسكر تاعكم راهم قابضين ليا على مسألة واحدة، لانهم عارفين انه حياتهم وحكمهم هذا كامل نحن اللي نتحكموا فيه. وان شاء الله جميع طيور الجنة تاعكم غيروحوا الجنة، وحنا راه قاعدين في تندوف ان شاء الله. خلوني نهضر، علاش ما تخلوش الناس تهضر؟ خليني نقول لك علاش ما تخلوش الناس تهضر؟ رؤساءكم السابقين كاملين كانوا عايشين على حلم انه المغرب يتفكك، على حلم انه ملكية المغرب تطيح. توفوا كاملين، والمغرب مغرب، والمغرب مغرب، واللي طميه قريمين. وانا راني راجعه. روحي روحي. يا حنا قليمينه وياكم واللي ماشي زاد كيف كيف، طموس يا انتم يا حاملين بنات الدل حاني وحنا حاني ماشي حاملين الدل. غير حاني غير حاني حاني حاني، راهو الدل انت اللي قاعد فيه. اسمعني نقول لك، راهو اطموش عنك جبت الكيان الايراني. حاني من العنبر هو اطموش جاب الكيان الايراني، الكيان الايراني اللي سب الرسول عليه افضل الصلاة والسلام وتطاول على شرف ام المؤمنين عائشة ويسب الصحابة ليل نهار، ويجي يقول لك انا واحد مسلم. شت منين؟ شو راه تقرير الاستخبارات الامريكية سابق 8 شهور قال لك هناك نزوح في الجزائر، ما دام ايران طرحت كراهة في الجزائر فاعلم ان خرابها حل لا محالة. الصوت يتقطع لك يا بنت بطوطة. في دولة مسلمة عدوة الكيان، وهي الصوت صديقة إسرائيل عندها سفارة في شعبها. بنت بطوطة راه انت عندك تباني مشكل. سارقه ال connexion ولا شنو؟ connexion عندك مشكل. connexion عندها ميته. حفيظ. connexion عندك. سمعت التحليل اللي عطاتك قليمينة، اقسم مولانا شت رئيسك ما يعرف يحلو. صح. يا عندكم الحق. حفيظ حفيظ حفيظ، اسمع، تسمعني ولا لا؟ لا راني نسمع راني نسمع. احنا نتكلموا معاك بالمنطق بعيدا عن العواطف. قول والله ما كلام. راني نحكي معاكم اسمعني. بالعواطف، خاطر شوفي شوفي خليني نهضر، انتم ما خليتونيش نهضر. تكلم تكلم. انتوما كاين واحد الامور تكذبوا فيهم، مثلا ما تبينوش للناس الحقيقة، قولي الحقيقة ما مثلا تبينوهاش. مثلا واش فهمتي؟ مثلا حاجة قولي وين الاولى كذبوا. تحكوا امور ما صراتش، وحاجه يا وين رحتي وين رحتي؟ ايوا طارت له connexion ولا شنو؟ قريبين شفت باطل تمنى هو اهم كلامه قال عنه انتم الصحراويين ما نساو خيركم، هذا هو المهم. هذه قرب شوي. connexion. بدل البلاصة بدل البلاصة، connexion عندك ما يزينه. كي البارح كي اليوم، بصح انتم راكم تنوضوا في الفتنة وديروا امور. انت لحد الان ما قلت لنا شي يا صاحبي، قلنا قاد شنو الامور وطلع. اللي قد قلنا يا الفتنة قد وطلع. فتنة ما قال والو من الصباح. طا نسيت كاع الروح نهار اللي قبضتوا قلنا بعد لا فاش كذبنا. درتوا راضيكم، درتوا روسكم الفتنة. احنا اخبارنا منكم، احنا اللي نتكلموا على المغاربة، ما هادو بوليزاريو راهم مازالوا معاكم حتى ما يصوتوا سيدي احمد وتوما وقليمينه. سمعتني؟ الفتنة درتوها لروسكم والفضحه درتوها لروسكم، جوعتوا روسكم، فضحتوا روسكم قدام العالم، ما خليتوا شيء على الصحراء. الصحراء قلتوا عنه ما كم تنساو خيرها. ايوا تم راهي ديك الجمهورية الوهمية اللي صح حق عاد جمهورية جزائرية، شو تحملوها ديروها على ظهورتكم. والله تشوفوا هذا ناو ولا من عتكلم. إلا تركبوا التاكسي خلوا بالكم، راه عادوا شي من كونتورات مسمينهم على تبون، لا تطلعي قبل لا يدير ال marche يعطيك رقم. انت طلعتي حد ما هو باين لي. صاي نزلت دقيقة نشوفوا هذه ثاني طالعه تخرط. تكلمي تكلمي المناضلة من اسبانيا، تكلمي. السلام عليكم. وعليكم السلام. راح تصوتي على عمي تبون من اسبانيا؟ ها؟ راح تصوتي على عمي تبون؟ ابدا. وعلاه؟ علاه صوت على تبون؟ علاه ما تصوتي على العهده الثانية؟ إيه مالو كاين الزرق، هما زارقين. صوت على تبون كيفاش؟ حاني حاني quítate el crío, el niño no se suben al live. سمعتي اللي تمثل اسبانيا الدراري الصغار ما تعرف تصبر لي. ايوا خلي عنك. طيح لك ال live التركة الصغار. عيتي هي ديما مسكينه. لا لا خليها تتكلم، راه تتكلم. خليها تتكلم. حيدي الدراري الصغار. خليها تتكلم خليها تتكلم. هاي تكلمي. ايوا قطي من قبيل طلعيني طلعيني. مقصوده مقصوده. وعلى بالي المناضلة هذه ما تعرف مسكينه سمينه حاليا سيدي احمد، هي سمينه والثقيل حاليا من العنبر. حاليا قلنا نقول كلمة ما تعرف يكون مشي لمراكش، مشي يا المغرب اسمه يا المتوسطة سيري لمراكش. قلت لها مشي ديري غير ريجيم شوي نعودوا نفهموا كلامك. لسانه ثقيل، لسان لسان بقرة. اطلعي له، اطلعي له المناضلة، مناضله في فريد الغيال. هادي راه من النوع اللي نستحقوها تاع نحن قادمون. يلا نروحوا بالشور علينا. الله يرحمهم اللي قدمنا تلقاو في الطريق. الله قالت لي مشي مشي مشي، طيرك تقيسي مراكش تعدلي ليك. قلت لها والله لو خيرت بك هذا الكلام كامل قلت زوين، غنمشي ديري الريجيم يا امي، ديري الريجيم. انا ما نعرف دال تقولي شنو، لسانك ثقيل كي البقرة. والله هذا هو اللي انا حابة نفهم، هذا الخرط اللي قاعدين يخرطوا علينا 50 سنة ويستغلونا حتى في الانتخابات، ويقول لك احنا دولة وعندنا رئيسنا يسموه ابراهيم قالي. نعلة الله عليكم. انتم انا شتي تبون عاد يعطيهم البوس. يا امي شوفي تمنى والله العظيم الكريم كنتم الجمهورية ولا معترفين بكم العالم، ما تمشوا في الشكاره. والله. انتم الجمهورية ولا معترفين بكم العالم. ويتكلم والرئيس يتخبى. خلوها تتكلم. احبات ما تجبدوا تبون، تبون ماشي قد فامكم الكلبات. ما شاء الله على، ما شاء الله على مالو رئيسها. رئيسك تبون هو رئيسك. ايه رئيسي تبون، ايه تبون. ايوا رئيسك قد الله ينعل راسه تاع عمك. حنا نتكلموا على الجمهورية الصحراوية الديمقراطية. سيدي الكلبة اللي نغسلها. حنا ما نتكلموا على رئيسنا تبون في الجزائر. يا تي واش دخلك في تبون؟ روحي تكلمي على رئيسك، ياك تقولي ابراهيم غالي رئيسك. شوي صوتها شوي طيركم ان شاء الله انتم راكم ماشي القحاب، طوا طيركم ماشي القحاب الخلصوا، انتم راكم لاشي من القحاب. والله شنو هذه جات متاخرة، ما عرفاش المناعة فين وصلت عندنا حنايا. شوفوا هذا لطفي الاخوان. لطفي سلم. وعليكم السلام. لاباس عليكم؟ الحمد لله. كي دايرة تمنى؟ ما شاء الله. انا مكبس ليكم ونصوت عليكم نتوما. ان شاء الله مشكور. هاي عدلت connexion بوعلام. يا بوعلام شوف دير bouton، دير bouton. سكاولي تومانا. ايوا خلاص. عندنا connexion حنايا. صايا يتكلم معاه. تومانا بصح طلعت المراة، علاش ما خليتوهاش تهضر؟ على تقولنا القحاب وحبيتي نستقبلها، انت مهبول ولا كيفاه؟ علاه هي من حقها تشكر الرئيس تاعها. ايوا راه رئيسة تبون هي جزائرية، حنا نتكلموا على الرئيس تاعها، مدلها الدار، مدلها السكنة وعيشنا مليح الله يبارك. كل واحد يذكر الرئيس تاعو. وعلى تقول بانها صحراويه وحابة الصحراء الغربية. تحب الصحراء الغربية، الخاطر الصحراء الغربية مع الجزائريين ما عندهم حتى مشكل. معناتها انتم حابين بلادكم وبلاد عباد الناس ثانية. نحبوا بلادنا ونحبوا الصحراء، بصح هذه جمهورية تندوف هذه ما كاش من هذاك دايرتها. الله يبارك الله يبارك. انتم خذوا حتى كندا، حتى كندا خذوها. قولي حالي علاه الا نجمنا علاه. الصحراء الغربية منين كاينه، منين اللي صاحبتكم وتبغوها، منين؟ وشن هي؟ الصحراء الغربية. هي منين؟ الصحراء الغربية علاش نحبوها؟ وصونا عليها الجدود. اعطينا وصلكم الجدود وحده راهي معاكم انتم. اسمعي حنايا نحبوا ولا نكرهوا، ما عندنا حتى مشكل مع الصحراء. حدد لي الصحراء الغربية شنو كيحدها شمالا وجنوبا وغربا وشمالا. انت فمك عوج يا حفيظ. فهمني يا خويا، انت اللي راك مسقم. انت فمك عوج. معليش اعطيني القناعة خويا نتبعك. قاعد تتعاطى مع العليات انت. هذا من اعطيني القناعة، انت قاعد تحل في فمك، اعطيني قنعني. تمنى لا تتسكشينا حنيني. انت لماذا تتعاطى مع العليات؟ العليات النساء، انت راجل. وانت واش طلعك انا نتعاطى مع لا انا ما نتعاطى مع راجل شاكل. مانيش نتعاطى، انا ما سبيتهم، ما قلت لهم كلام ماشي مليح، ما سمعتهم حاجة ماشي مليحة. الرجالة عندنا ما يقعدوا مع العليات، يقعدوا لا مع الرجالة. تسمى انت مع العيالات انت. انا دافع عن العليات. احترمه سمعت ما قال الكلمة. طيب لا تخسر لي كلام، خلي راهو انسان طيب. ما خسرتش الكلام، انا ما قلت كلام، ما قلت شحال عندي وانا نطلع مع توما نقولها كاش نهار قلت لها كلمة ماشي مليحة. على الراجل، قال لك عنك انتوما لا اللي تجوا انتوما البوليزاريو تدخلوا لحدودهم تبراو منكم، ولد القزواني الله يحفظه ويرعاه كنتوا لا تقتلوه في الجزائر. قال لكم يا ايها الخونة، ايها الجردان، ايها الجبناء، لا تتجوهم في الحدود، وذاك الدقيق وذاك الشيء اللي يعطوا البوليزاريو تموكلوه انتوما، لا تجيبوا الزويرات. هذا هو اللي باغي يقول لك الطفل. صحيح. والله الله لا يقلق عليك. انا كان موضوعنا واضح، سؤالنا واضح، حبينا نتكلموا باحترام. علاه تقولوا عن هذه الجمهورية الصحراوية الديمقراطية برئاسة ابراهيم غالي دولة، ومعدلين سفارة في الجزائر ومعترفين بها كدولة، وتحاربوا على جالها في جميع الدول؟ علاه تطالبوا من هادو الصحراويين في تندوف يصوتوا للانتخابات الرئاسية الجزائرية؟ انا هذا هو بصح هذه ما سؤالي. شفناهاش ومانا لازم توريها لنا. موجود التصويت والفيديوهات موجودين. علاه؟ طلعي مول الخيل راه عنده فيديو. تمنى انت لا ينقضانا. تمنى انت مغربية ولا؟ انا صحراويه. وخير ماشي. وني بيك ما شاء الله. وانت شحالك؟ ما انت شاء من الله. وين؟ انت موريتاني؟ انا ظاهره من نطقي الله. وني بيك وخيرت. وني بيك. هذا موريتاني غير شوف هذا التركة كامل الشباب عاد دارين الحملة، قالوا لهم عنهم ما معترفين بذي الجمهورية ولا تلاو من يشوفوا حقهم. راهم خلاوهم من ودراهم حقهم. وعادوا يفتحوا لايفات يقولوا عنهم مغاربة وما يتكلموا لا بالدارجة ويقولوا لهم أنا الكريعه مع موريتان. بهم عطاتهم موريتان. انا مع موريتان جاتهم. وحد ضد موريتان انا ضده، لان نقولها لك انا من المنبر. هكذا. ماشي. وحد السلام عليكم، السلام عليكم. نسري ما سري ولا شنو؟ ماريكون باش تسوي الجزائر. خلها يا بنت العنبر، خلها تتكلم، خلها انت تتكلم. ماريكون ما شفتي ويلي اللي طالع راسك فقدني دي فاليتا ولا فاتيتا ولا أزمة ديال ماريكون. تطلع عنا وتدعينا على موريتان. لا انتم قد صعبتم مع موريتان. ما نبدل لك وركك. ما سمعتي. كيما قويل. أزم ديالكم كبار وجهك. أزم. إخوان السلام عليكم. هي السلام عليكم. فاليتا ما تدخل ما قامت تبكي، ما تدخل لايف ما قامت تبكي كيف السوريات اللي يطلعوا. من هي وتمنى بقيت فايقه، تمنى واش ماك عارفه من هي؟ من هي؟ هالفيديو حفيظ، هالفيديو دقيقة الله يطول لي عمركم. منين تم يجيك حدث وانا تم انا كنت في مكالمة منين دخلت هذه واش تعرفيها انت من هي؟ لا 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 لا، هذه سعيداني ماك سامع حسها. هذه سعيداني هو تطلع normal، وين المشكل؟ سعيداني تطلع normal، راه بنادم طالع اللي عملنا نحنا كاع ما نعودوا عارفين، هي غير نسمعوها باش نجبروا كلشي مسجل عندنا. هي مالي تقول لك انا فلانه. على بالي ما نتمو كل واحد منا يتكلم في جي وكل واحد. شوفوا دقيقة نشوفوا الفيديو، خلينا نشوفوا الفيديو. شوفوا الفيديو، شوفوا الفيديو هذه في المخيمات. ها حفيظ شفتي دابا؟ شفتي حفيظ ولا لا؟ لا ايه تكلم، وين راح؟ صاي هربت. شفتي الحقيقة؟ صوت وصورة ولا لا؟ لا يا ماما حلو. حنين نسولك تمنى. ايه هم ما قالوا انه دولة حرة ودولة مستقلة. ايوه واش دخل انتخابات دولة حرة مع دولة؟ هذا هو سؤال اليوم، هذا هو سؤال هذا الحلقة. هيا احنا حابين جواب. هذه الصورة ديرها في ال profil، ديرها دريك صوريها. هذا اللي حبينا نفهمه، علاه ما هو دخل هذا اللي تقولوا عن الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية برئاسة إبراهيم غالي في الانتخابات الجزائرية؟ بانتخابات الراجل لابس فوقيت يا الاخوان، صورين في الفوقية. رجع رجع يا اخ رجع. شفت الفيديو هذا لتوما الله يرحم والديك ولا قليمينه؟ نصيفطوا ليها نصيفطوا لك الكراغلي الله يرحم والديك. دير لي abonner نصيفطوا ليها. انتم شفتوا فيديو بنيامين نتنياهو الجماعة خاط اليوم. طلعوا منه قولوها لي راه غادي نحيد ديك الساعة. انتم شفتوا هذا بنيامين نتنياهو عند الرواية الشينة. انت هو ديما عنده شي شيء. عدل انا رواية الشينة انا خاطر غادي نحيد المغرب، دابا خاطر المغرب عدل الرواية الشينة حتى صافي. شوف دار الخريطة عدلها. في انستغرام ولا في فيسبوك تشوف الاخبار. هذه اخبار اليوم. اخبار الخريطة الصحراء والمغرب كامل كاع بصفة عامة. قامت علينا صار كهجمه عليهم. كبسوا الاخوان. تفضل هذا هشام. السلام عليكم. اسمي هشام، هذا هشام واش جديد بقى الذوقين دابا اتمنى حشوم عليك. وكيفاش دوزت ال vacances في المغرب؟ بخير ومزيان هانيه؟ الحمد لله الحمد لله. خاطر قلت نحبك والاخرى فتحتنا توما سميتها قليمينه دعيت الله. انت بخير مزيان هانيه؟ ما شاء الله الحمد لله. ما عقلتيش لي ال vacances تبحرتي مع راسك صافي نسيتي الامور. زين. تمنى شكرا. ايوا ضربوا لي الحساب كي بينت قبيل وجهي، ضربوا لي كي بينت قبيل الطواليت، ضربوا لي الحساب. انا فتحت هذا الحساب جديد. الخوت ماذا بكم كاملين يديروا والله ما abonner. يشوفها تيك توك ما ضربك انت كاع من نفسك. هي ديك الطواليت ظهروها الناس. والله ضربوا لي ال compte كي بينت الطواليت. ديروا لي abonner باه نقدر ندير لكم live. لازمكم كامل ديروا abonner، توصلوها لي غير الالبان نفتح الكاميرا. الله ضربوا لي قلت لك مغربية. هي كاع اليوم الصحاب راهي متينة في مخيم الداخلة. خلي بيك سامعتك. الصحاب متينة في ما مخيم هو واحد الداخلة. اللي تحتك انت، ما هو ياك الطفيل اللي دائما يطلع فوق سطح وتم يصور لهم الجزائر. والله غير بنت الطواليت ضربوا لي الحساب. ايه هو طيروه كاع ما عادش يزيد يبان. كي راك خويا مليح؟ والله الحمد لله لاباس. عدلوا لي abonner، عدلوا لي abonner. سيكي انت OK، انت رد البال صاحبي. OK يلا كاملين 362 بنادم هنا كامل ديروا abonner باه نقدر نتحكم كاميرا. جيروا لي انا abonner حتى انا مولي جيروا لي فقدني abonner 362. شوف جزائر جديدة abonner. هذا محمد تفتح live ولا لا؟ لا ها تفتح لايفات. الجزائر الجديدة لازم نفتح لايفات. انا عندي شو 500 ولا 600 خاصني. لا خاصو يفتح، خاصو يفتح مع الشباب هذا الموريتاني هاجمين موريتان. يلتكم كاملين انتم تفتحوا اللايفات. انا مو ذاك، انا دائما قاعد ندير مردة المغرب وموريتان، دائما ندافع عن المغرب وندافع عن موريتان. زيد والله. ندخل مع الشباب، ندخل مع السالك وموريتاني، وندخل مع الشباب كامل صحابي. مالي كنت معاكم. سيد احمد كاع يعرفني، سيد احمد راهو يعرفني، راهو دار لي abonner. تمو تعالوا انتوما الليل رايك نقول انا السالك والمعايا الاخرين كنا غير فهم طلعت لنا ذي. تمو تعالوا انتوما هون وراه كاع تم يتكلم مالي على حدودنا. شفت الجمهورية الموريتانيه والمملكة المغربية الا روح واحد. انا ابن الجرثومه اللي لا تعود من بيننا ما هي خارقة كاع. انا ابن جينينار، ابن جينينار كم ديروا لي abonner في هذا الحساب تاع خو مراد طهاري، لانهم ضربوا لي الحساب تاعي الاول، ضربوه لي غير بينت الكاميرا قبيل. الطوالات راحت ضربوا لي الحساب تاعي كاع، درك ما عنديش حساب، لازمكم كاملين درك باه نعود نفتحكم كاميرا من ارض الجزائر. انا هو ابن جنرال اللي كان قبيل معاكم والبارح وبين لكم حتى واسمو الزحليقه، وبين لكم حتى الزحليقه وبين لكم كل شيء. لازمكم كاملين توصلوها لي غير درك دابا، يعني توصلوها لي باش نعود نفتح الكاميرا. انا ابن جنرال ما نحبش نحكي هكذا بالاوهام. صاي صاي الله يعدلوا لك abonné، عدلوا لي abonné الاخوان. شوفوا هذا رشيد من هو تكلم. رشيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا عندي غير واحد ردتك الاخ الجزائري قال لهم خاصكم ترحموا بوليزاريو، خاصكم ترحموا على الهواري بومديان. علاش غيترحموا عليه؟ على حساب 50 سنة خلاها في المخيمات في القياطن. قالوا لي ياك الله، قال لهم باش تعرف العسكر علاش خلاو البوليزاريو في المخيمات، لاجل باش يبقاو الحكم ديالهم. حيت فرنسا قالت لهم شوفوا فرنسا كنخليها الجينيرالات، ولا خاصكم تخليوها تحافظوا عليها، خاصكم تحافظوا على البوليزاريو، ولا ما خليتوش البوليزاريو راكم مشيتوا. الثانية فهمتي؟ الثالثة صحيح، هادشي هذا صحيح. الا مشاو البوليزاريو مشى العسكر، عاد ولي الجزائر ديمقراطية وحقيقيه. اما لا بقاو البوليزاريو تما الجزائر دائما عسكرية. هذه خصو يعرفها هذا الجزائري اللي كيهضر معكم. OK سمعناها. حاني رشيد الاخ طول عمرك. مارسي. نعم. وجاني حد هون في الخاص قال لي عنك كنت تسب المغاربة وتعدل اللايفات اليوم. حق يا حرام. شكون انا؟ ما قد شفتك انا. قول له pardon، عط لي اسمه، قول لي اسمه شنو. لا ماني اللي نعت لك اسمه، شو اخبارك؟ درعد من ناس هو اسمه جزائر. سيد احمد خويا شوف كاع ذاك اللي يسب المغاربة ما مغير من شيء، يعني قاعد لا في المخيمات، المخيمات صرابنا هو اللي هو شنو هو يعرف. انا ما اعرفه مخطي عليهم والله، مخطي عليه. هذا اللي جاني في الخاص ما نعرف. مشكور يا اخي ونبيك. نشوفوا هذا النقطة معنا هون وباغيين يقولوا عنه كان يسب المغرب. لا خلطونا، ما ملي خلطونا، ماني لين نسمع. راهم يحبوا يعدوا الفتنة على بالي بهم. والله موريتانيين مثقفين وواعيين، ما هم شعب متخلف. موريتاني ما هو يتكلمون لا على ذوك الجنتين فماتيه. لا كي مثلا جيني انا دارك واحد يقول لي سيد احمد كان يديع في موريتانيا، يدخلوا في لايفنا، نمشي انا نقيس الشباب نقول لهم راهو سيد احمد كان واسي وعدل وانا ما شفتك بعيني. والله انا ما شفت بعيني ما غاد. انت تعرفني، انت ما يحتاج انت محالي قد يجيك مثلا ترى انا الكلام اللي نقول خطير ما قد دافع عنه. جمانة يا ويلي تفضلي. قولي اختي لاباس؟ الحمد لله الله يحفظك. قولي لولد الجنرال يعس روحه. صاير انا نقولها لك كل يوم. انت جزائرية؟ الله يحفظك. لا خيتي انا مغربية وافتخر. الله يسترني نكون جزائرية. تاخرين بك. الله يستر. ابن جنرال راه واعي واش راه يدير. ابن جنرال عندك اخي الله يحفظك يدير والله. عس روحك مع هذوك اللقطاء. ابن جنرال يا كان دعيت لك. نزليني دعوتك abonné عندك باربعة حسابات. دعوتك انت صح. قلت لك يسترى معك مولانا، والله ما يعدلوا لك شي نقولها لك انايا. الله تحياتي لكم. هما عارفينك وشايفينك وما يعدلوا لك شي. والله تشوف القجع. انت عارف وهما عارفين علاش. القجع مع بين القجع. يا اخي الشيخ ماذا لي نشوفه يا محمد مارسيل. منو؟ الشيخ. يا ولي الشيخ البارح كان معنا، كنا مجمعين كاملين. الشيخ كان هو البارح عنده compte ذاك مبند قال والله. والساك هو اللي كان فاتح، ذاك هو اللي دحسهم عاد يرسلوا لهم كاع الناس. اسمع يا سيدي احمد، عادوا يرسلوا لهم وحدين يطلبوا منهم على الهدوء، ما تلاو يذكروا عن بوليزاريو ما يخالقه، هاي الجمهورية الوهمية. انا دخلت قبيل شاعل، انا لي اسبوعين عن ندخل، ودخلت متوحشين ترك، متوحش ترك، متوحش، ودخلت بدا الاسم وعرفني لا سالك هو اللي جا صادفني، جا عارف انا منه وتوف. واثنين اصلا نشدوا الاخبار نحكوا هذا نين طلع عنا واحد قالوا مصطفى ولد الصحراء، تميت نعطي لامه، تميت نعطي لامه. هذاك الكلب اللي يعدل ذاك القرد فوق كتافه. ثم تميت نعطي لامه. اقسم لك بالله العلي العظيم اللي طلعوا، شوف لا تطلع واحدة نعطي لامها تهبط، تطلع صاحبتها معاها من طالع يتعاقبوا الاسكاليه، تتعاقب واحدة تطلع واحدة تطلع واحدة، الله يبسالك. اسمه مرقت عنكم من كنت لا تحت نخرجكم كنت نفطر. ها درك ما ساعة الكلمات خارجين كلمات وني بيك لا تقولوا ما يطول عمرك ان شاء الله، انت ولد خيمة كبيرة. شنو عندنا لا كلمات ذوك اللي تعرف ديال بين الراجل والمراة والصبيان وذا الشيء تم خليك لي ما انا كلامي لا كيفو، انا نقول لهم لا نقصفهم. انا بعد ما سلمت عليك يا وني شطاري عندك يا عمري. الله لا خيرت في الصوت الصغير الزوين. لازم ينفضحوا. الله راعي الجمهورية الصحراوية على أراضي تندوف مقاومة من 1975، ولا اللي قال ذكر يدخل يمرقنا منها وفات الأخبار. شكون شي قالوا الجزائر على أراضي تندوف ما هو خالد، العاصمة وحدها والمخيمات ترابهم وحدها. وعندهم يشربوا كل شتي الجماعة كاملة يشربوا كل تعري كل هذا اللي يقروا به التواقب. مو طبيعي. شكون اللي باغي يطلع على واحد الموضوع ديال واش اسمه ديال السوق الموجود في مدينة درعان، يكتبوا في Google Maps ويشوفوا مدينة درعان سوق السراقين، يكتبوا كاين واحد السوق كيستدخلوا ما كاش حاجة ماهيش مسروقة، كل شيء راه مسروق ويبيعوه تما، اي حاجة تلقاها تما راهي مسروقة. نقلب عليه ندوزو لكم مباشرة. هذا السوق تلقى الأغلبية معمر بالصبابط بالأحذية. مثلا أنا نروح نصلي في المسجد، surtout المسجد، من بعد باش كي نوض شوية هكذا ني في بلاصتي مستلقي شوية م reposé، غير نوض ندير لك مثلا live. شوف عادو كانوا يصليو، تخرج تلقى الصباط تاعك ما كاش، واش ولاو يديروا؟ يديو الصباط تاعهم في sachet ويروحوا يصليو. Imaginez تا رجلك فايح وتروح تدخل الجامع، الصباط تاعك رايح تدخل به الجامع وتحطو فوق راسك الحذاء تاعك. نفوتو لكم مباشرة سوق درعياش. ها نديرو تعود تصلي وتدير الصباط تاعك في ال sachet وتعود تصلي، والريحه هذيك الغمة ما تقدرش حتى وين تخشع في الصلاة تاعك. ولاو الاولاد الذري صغار يبيعوا ساشيات الوحدة ب15 دينار جزائري، كانت الساشيه دير 1 دينار ولا تدير 15 دينار. يبيعها لك، تلقى الولاد صغار يبيعوا ساشيات في الدخلة تاع الباب، ساشيه ب1500 وديها وروح صلي بها. تما تنحي الصباط تاعك تحط فيه ال sachet وتروح تصلي. انت كي تحط راسك في السجدة ما تقدرش تخشع، تشم غير ريحه الاحذية، ريحه العطور في المساجد. الله اكبر يا بو تشمام كاع تشم من النوع. والله العظيم بعد شوية غير شوية ندير لك live من ثم، داك شوية برك ويزرب يكمل لي l'abonné، ندير لك live من ثم تشوف الصلاة. هذاك اللي جاي يصلي راه كيف النول بخمو على الفيم وقال له ينعل استغفر الله العظيم ينعل دين ربك ويمرق يصلي. يا خويا ما تسبش الله، ما تسبش الله. لا استغفر الله، استغفرت هي الاولى. انتم هما اللي عندكم ديك الكلمة ضروري ينعل ربك واسمه استغفر الله العظيم الكريم. ما نطيح بالرد. والله ندير لكم تما live من المسجد، الناس كيف حاطين الصبابط تاعهم في الساشيات ويصليو، والمشكلة الريحة تقتل تاع الصبابيط، الناس يعرقوا رجليهم ويدخلوا بهم في المسجد يصليو. يعني باش تدخل في راسكم شوية هكذا برك. غير وصلوا لي l'abonné، كاينه 337 واحد، عندي l'abonné 158، وصلوها لي l'abonné دوك ندير لكم live. يعني حنا في المنطقة اللي رانا فيها بقات واحد 10 لي، دوك عندي غير 500 l'abonné، لازم توصلوها لي. انا بادر والله برك دوك ندير لكم ثما live. هذا فاهم لا يردوتو ود المحجوب ما شاء الله عليه. شي جاني انا في الخاص. اخي الكريم. تفضل. والجنرال جنرال. اخويا. ما خاطر ما والو، انا على بالي واش راني ندير. شحال في عمرك انت؟ انا في عمري 35 عام. ماشي والله، هو ودير حاجة ولا راسلين وحدين تعرف ذوك الاسم تو راهو يزقرن هون بين الخلطة يعني يقبض والله سمايهم يقبض هما اللي كونطاتهم وهذا الشيء. ويحرص راسو، خاصو يحرص راسو ولد جيرينا. ياك هو قلت حسب كلامه من نطقه على شنو الخبرة ما هي كبيرة، حتى قال بعد نبقي له نتمنى له لا الخير يا العدل زين عندي زين حتى كاع، قال لأنه تو مسكين خايف عليه من دوك ما يرحمه، هو الرحمة عندهم فاه. انا ما نطيقش هذا. هما كانت عندهم الرحمة. شفت حاليا من التسوق، شفت الخمسان ما شاء الله تبارك الله، زين عندهم ولا الترصاف. خوتي التكبيس وال partage، لا تنسوا ال live راقد. ولا طلعوا لنا حد نوعوا به الله. شوف الكراكيلة اتباع النظام. هذا اشرف تكلم النظام. اشرف تقليدي قالت لك مرات الله تتكلم. تكلم ابويا افتح مايكك ولا قض. اشرف تكلم قض يلي قضك على احطب. واش شفتوا خطاب تبون البارح؟ هذا اش فيه على كلمة المؤخرة اللي خرجهم انا الله اش قال؟ مؤخره. اش قال؟ شتي ذاك الكلام اللي كان يقول راهو ناقص صراحة، ما يقولها رئيس دولة. عيب كلامه شيء عيب وعاه. كلامه لا كي تربيته والله لا كلامه كي تربيته. قال كلام طايح يا خويا، ما يقولها رئيس دولة. شنو رئيس دولة يقول مؤخرة؟ حشاك خويا. ما الشعب منين يعود رئيس دولة يتكلم بالطريقة اللي يتكلم بها هو. قال هذه الكلمة، قال مؤخرة. والله لا قال احنا كنا مؤخرة اقتصاديا وصلنا ثالث افريقيا. حق الله ما كمل لازمنا مؤخرة عالميا. ما قال نحن لازمنا مؤخرة الجزائر. قال احنا كنا في مؤخرة افريقيا ومازالوا مازالوا. امان الله ما تلاو وذرك عادوا ال troisième عالميا في الاقتصاد هو في العالم. troisième عالميا هو حي المانيا والله اللي قالها لهم في خطاب، قال لهم حنا راك عندنا ال troisième عالميا. حنيني سيدي احمد والله لا حق قالها حنيني قال troisième عالميا تصنيفاش؟ والتصنيف العالمي في الاقتصاد، وقال لك متخطي المانيا. وهو قلع المانيا. هو رئيس دولة ضغط على شعبه في النتيجة. هي فرنسا، اسمعوني، هي فرنسا سابع دولة عالميا اقتصادها، فرنسا وحدها سابعا وألمانيا ثالثا. والمانيين قاعدوا يتكلموا عليهم، قام الجزائري قال لك شوف اصبحنا قوة ضاربه حتى الالمان يتحدثون عن غبائك. تعرف شنو هي غبائك؟ شنو هي قلعت انت مكان المانيا. فرنسا اللي هي فرنسا سابع دولة اقتصاد العالم، قلع هو المانيا اللي ثالث وطرح نفسه بلاصتها. غير شلي يتعدل. شوف راه منين يعود الفكر ما هو خالد والعقل ما هو خالد، ماذا تنتظر؟ ده الحق يا اختي. حاقرهم حويقرهم، عرف عنهم مجانين وعنهم عندهم النيف ملال من الخنانه. اسمه حويقرهم هو مالي زويقر. والله لا مساكين، والله لا مساكين على باب وراجل. non ولا يشرب في الليل وعلى باب ولا شي قالوا له يقولوا تو ولا يشرب في الليل ويسبح مع الصباح مبوق ويتكلم يفضح راسه. وراعي في الجزائر هي القوة العالمية. المشكل كاع على ذو زريبه الحلوف كاملين، هما حلاليف كاملين، وحتى ذا اللي في زرنا. سمعت لك ويقبلوا ويصفقوا اوه عمي تبون. قالت جبرت كاع رئيس ولا ملك قال له عمي يكون هو الرئيس هذا هو. ما ادرينها الحومه كي حد الشيخ الحومه جهل ده جهل جهل ضربة قاضية. والسابق قاعد يتخطى، وحن يتخطى في افريقيا، جنوب افريقيا، جنوب افريقيا وجنوب اسمه والمغرب، والمغرب من راسها. المغرب مالها متقدمة بالنسبة للجزائر 100,000 مرة. وقاع ما متكلمين على ألمانيا، ألمانيا تقلب تركيا، تركيا جيش يصرع الجزائر في 24 ساعة، 24 ساعة يقول يلا بس. خويا الموريتاني قال لك الجزائر اللي تحتل المغرب في 12 ساعة. قلت له انا ما دخل العثمانيين اللي احتلوا قرون وعقود اللي تحتل انت المملكة ما اديتها فاش كان الحسن الثاني يرحمه مولانا وحده اللي تديها بريك. نقول لك شيء، نقول لك شيء بنت بطوطة. خويا مرحبا. نقول لك شيء، شفتي الأحلام، الأحلام هذو هما أبسط شيء في الحياة. الأحلام هما الوحيدين اللي ما تشري بالفضاء. خليهم يحلموا، شو معناك حاسدالهم شي، خليهم يتموا يحلموا 12 ساعة. شفت هما هذه زريبة الحلوف انفضحت، ما نقول لك طايحة قيمتها، طاح اقتصادها، طاح كل شيء على بها متجهة للمملكة المغربية وقابضه ديك الشير ديما دوك عودان حطب النار راهم قال اسمو حاشا دوك العلايات ودوك المساكين دوك التريكه اللي المخيمات هادو المجوس. وعادوا الحمد لله عادوا كاع يكتلوا الرجالة فهم ينقصوا تعرف المخيم الا اللي اسمو يصفقوا عليه بالطيارة وبالقرطاس ويشقوا هما اللي كرشوا ويقلعوا منه اعضاء كاملين يبيعوهم وخليهم فماتيو. هادو الحيوانات اللي يطلعوا في اللايفات يقولوا عنه الصحراء محتلة والصحراء قربيه قربيه، ورا الحسن الثاني هو اللي سماها الصحراء قربيه. اخوان الناس راه ماهم سامعين لتحت، سامعين الاخوان ولا لا؟ لا يا الاخوان سامعيننا في التعليقات. مسموع يا تومانا. لا لا نتكلم على التعليقات. لان داخل عندك انا ياسر الحسابات راه مسموعة. ما يقولك ما نسمعوا والو، شفتي؟ كذب مسموع. مسموع حتى لا حد مسموع مسموع مسموع. بغيت نجبر جزائري عاقل. لا جزائريين تحت عندك يتم يقول لك ما مسموع خسروا live. لا جزائريين تمونك بها. يعني حاليا قبل انا نشوف كان يسمعكم حالي. مسكينة متعدلة. دابا ايوا صافي. ايوا تكلموا كانها تسمعنا والله. ما يقول لك مسموع، حد يقول مسموع. مسموع سامعنا. حنتكلموا. سيد احمد شطاري شماسي. ما شاء الله احنا ايوا سامعتينا. هيا سامعين الاخوان ولا لا؟ لا لا صح. هو الناس تحت قالت وين مسموع الصورة ديالك وما يتسمع شي. انا مخدمه باش تسمعي انت والو. شفتي؟ راه مخرجينك انت. شوف قضي عدلي معاه في ال live. عدلي جولة. عدلي جولة عدلي جولة. جيبي لنا شي bricole زين يرحم والديك يا تومانا. والله صافي لعبي مع شي bricole. قطع. على بالي شي عدلو كيلعب.